السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيك يا وجد. أهلا فيكي. رمضان كريم حبيبتي. علينا وعليكم. شوفوا لي جو هيك مع أحلى مطر. حلو جو المطر برمضان صح؟ صح. ليه؟ الحمد لله إنه رح يكون جو ما هو كتير شوب لأنه رح نصوم والصيام بلا مي كمان بالشمس لأنه نحن بأوروبا بنصوم ساعات كتير طويلة، بيطول حوالي 19 ل 20 ساعة في بعض المناطق، فالحمد لله إنه الجو بارد، مو هيك؟ صح. شو بتعرفي عن رمضان يا وجد؟ مبسوطة أنت بقدوم رمضان؟ أنا كتير مبسوطة وحبيت كتير ورجينا شو حضرتي؟ فوانيس. أيوة أنت ورفقاتك بالجامع؟ إيه كتير سويت منهم، هاي كلها متعباي. تمام. طب ليش انتي فرحانة برمضان يا وجد؟ انه رح يجينا رمضان، بتعرفي انه هذا الشهر شهر يعني كتير صعب على الاولاد وعلى الناس الكبار، حتى في الناس يعني الناس العاديين صعب عليها. ليش؟ لانه رح يمتنعوا عن الطعام لفترات طويلة والناس متعودة تاكل، فرح يمتنعوا عن الملذات، الاكل والشرب والطعام. وكمان لأنه رمضان رب العالمين بيعطي للأشخاص فرصة يرجعوا لعنده ويتخذوا القرار الصح. تمام، استغفروا رب العالمين ويرجعوا كل ذنوبهم ويرجعوا ويبلشوا بنقطة جديدة. يرجعوا كما ولدتهم امهم، كيوم ولدتهم امهم، صح؟ ودعوة الصائم لا ترد. يا سلام عليك، انت عم تجهزي حالك بكره وعم تجهزي دعواتك وبتجهزي انك بدك تصومي. انا كثير مبسوطه فيك يا وجد، تجهيزاتك كثير كثير حلوه نفسيا معنويا، اسئلتك كثير حلوه. بظن انه في عندك معلومات حابه تخبرينا اياها. شو عندك معلومات وجد عن رمضان؟ في رمضان انه كيف بتنصحي رفقاتك، بتنصحينا انه شلون نستغل رمضان؟ بالصلاة، بالعبادة. صحيح، هذا الشهر هو شهر الرخصة العظيمة. ما معنى الرخصة العظيمة يا وجد؟ إنه رب العالمين طول السنة نحن بنلتهي بأعمالنا وشغلنا، وتركنا شهر للعبادة لحتى يشوف رب العالمين مين الإنسان الصادق، لأن ما حدا بيصدق بهذا الشهر بالصيام إلا الإنسان الصادق. في ناس كتير بتقول أنا صايمة بس ما بتكون صايمة، صح؟ في ناس بتصوم بس ليس لها من الأجر من الصيام إلا من الجوع والعطش. ليه؟ لأن بيحكوا على بعضهم، بينموا على بعضهم وبيكذبوا، ولأنه هدول الناس ما بيساعدوا الفقراء، لأنه هدول الناس بيصوموا لأن هن حابين يقولوا إنه صاموا، بس هن ما بيعملوا شيء من الصيام الحق. ورب العالمين سوى رمضان مشان كمان نحن نحس بالفقراء اللي ما عندهم أكل ولا شرب. صحيح. هلا كل الناس سبحان الله في رمضان رب العالمين فرض علينا الزكاة لحتى نشعر في بعضنا البعض أي إنسان، كل الناس متوازية في هذه الزكاة. زكاة الفطر يجب علينا أن ندفع زكاة الفطر حتى على الطفل الذي في بطن أمه، الجنين الذي في بطن أمه. يطالع زكاة الفطر مقدار معين متساوي بين كل البلدان، ولكن الإنسان اللي مقتدر اللي معه مصاري أكثر ممكن إنه يدفع أكثر، واجب عليه إنه يدفع أكثر، لأن من تطوع خيرا فهو خير له، صح؟ صح. شوفي كمان برمضان أنت مبسوطة عم تنتظري يا وجد؟ أنا عم بنتظر كمان السحور. يا سلام. هيك مو دائما بتصير الجامعة الصبح نقعد سوا نتسحر نجهز أكل صحيح. مع الأهل. وكمان أنا اللي بعرف عن رمضان لأنه تغلق أبواب النيران وتفتح أبواب الجنة. أبواب الجنة، صحيح. وتختفي كل الشياطين. صحيح، تصفد الشياطين وتنطلق الملائكة لحتى تساعد المسلمين الحق على أداء واجباتهم في القراءة، من قراءة القرآن، الصيام، الصلاة، الزكاة، وضبط النفس. يجب على الإنسان أن يضبط لسانه وأفعاله وأقواله. أحسنت يا وجد. يعني الإنسان ما لازم يعني يحكي بكلام بذيء. رب العالمين شو قال بالقرآن الكريم؟ أحسنتي، لا يدخل الجنة نمام وكذاب ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب فبئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. أي إنسان بيحكي كلام بذيء بيطلع من لسانه فهذا بيعبر عن نفسه. الإنسان المحترم ما بيطلع من دمه إنه كلام محترم وجميل، لأني بيعبر عن تربيته وأخلاقه. صح يا وجد؟ صح. وكمان برمضان اللي بده يحكي كلام بذيء وهيك يعني
ما هيك ولا يصلي هيك ما بيعتبر انه صام، صحيح. لانه الصيام هو للعبادة حتى يستغفر رب العالمين مشان يصلي ويدعي رب العالمين. برافو يا وجد. شو كمان في عنا برمضان؟ الإنسان اللي بيصوم صوم الحق له باب يسمى باب الريان. أحسنتي. يدخل منه الصائمون يوم القيامة، يتميز به الصائمون الحق. هون لما نجي يوم القيامة بتقول بفتح باب الريان، بدخل منه فقط الصائمون. أي إنسان غير كان لا يصوم بالدنيا لا يستطيع أن يدخل من هذا الباب. صح. ماذا تعرفين أيضا عن رمضان؟ في رمضان لدينا ليلة رزقنا الله إياها، ليلة القدر. ليلة القدر هي خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يعني شو معناتها سلام؟ لازم نقوم الليل لحتى نبلغ هذه الليلة. اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا من المغفورين يا أرحم الراحمين. يجب أن نكثر من قول اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. هذا دعاء الرسول عليه الصلاة والسلام. إذن في هذه الليلة رب العالمين بيعتق فيها رقابنا من النار، والله يبلغنا إياها لحتى نقوم بالليل ونكون صائمين. طبعا لازم نكون نحن محضرين من رجب وشعبان ورمضان، لأني نحن شو حكينا بالدروس الماضية؟ في رجب نزرع، وفي شعبان نحصد، وفي رمضان نزرع نقطف الثمار. الثمار التي نقطفها تبدأ متى؟ بعد ليلة القدر. ورب العالمين إذا أحب عبد في حدا ما بيحب رب العالمين إنه يحبه، كان الله له سمعه ولسانه وبصره. يعني شو بيحب شو بيريد رب العالمين بيسهل له. كل إنسان بحياته إذا إنسان بيحب شخص، أبوه أمه أخوه أخته صديقه رفيقتك بتحبيها، بتحبي تقدمي لها أجمل ما عندك أحلى ما عندك إذا كنتي بتحبيها حق. ولكن الله سبحانه وتعالى إذا أحبنا يسر لنا كل الأمور. ماذا قال الله تعالى؟ الشاب التائب حبيب الله. وبعد رمضان يكافئ رب العالمين كل الصائمين بالعيد. صحيح. بالعيد الشخص بيحتفل بإفطاره، لأن للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. نعم. أحسنتي يا ولد. نحن أنا هلأ كتير بحب إنه اسمع بهالليل عند السحور طرطقة الكاسات. هلأ بدك يقولوا لك أنا ما بتسحر، أنا إذا سحرت بجوع ممكن آكل شيء أعطش. لا، الرسول عليه الصلاة والسلام قال تسحروا فإن في السحور بركة. أنا بعتذر عن هاي الأصوات، ولكن حبيت إني أصور وشوف الجو مع وجد. ما معنى إيه، بس بعدي عنا أنت شوي. هلأ خلصنا، بس حابين نحكي عن السحور وبركة السحور. هلأ اللي بيقول لك إنه السحور فيه بركة إنه ما بنعطش، لا، السحور فيه بركة بكل شيء. ممكن إنه يكون في ناس يا وجد مريضين وعندهم أدوية لازم ياخدوها، صح؟ فهن إذا فاقوا الصبح ونظموا حياتهم وأمورهم وقدروا ياخدوا دواهم فممكن يساعدهم هذا على الصيام. إذا سحروا فيه كمان نتسحر وبعدين نصلي. طبعا هي أحسنتي، بنضمن إنه نقدر نصلي التهجد ومنصلي التهجد وصلاة الصبح. بهيك نحن بنكون أخذنا الثواب الكامل، قيام الليل وصلاة الصبح وتسحرنا. وإذا إنسان مريض بياخد أدويته، شوف فيه بركة ولا ما فيه؟ شفتي البركة؟ طب إذا إنسان ضل نايم ومافق كتير، يعني روح الصلاة، بيصير حرام. ما بصير، أكيد ما بصير نحن نروح الصلاة، وما بصير نحن كمان نتكاسل بهذا الشهر. الهمة لازم تكون عالية جدا. شو يعني همة؟ يعني لازم نحن نحط في قرارة نفسنا وبعقلنا إنه نحن لازم نتعب حالنا، نجهد أنفسنا، لأنه هذا اسمه نوينا. أحسنتي، يجب علينا النية في رمضان، ننوي الصيام من بداية الشهر وحتى آخره. صحيح؟ وكمان المريضين اللي بياخذوا أدوية أحسنتي. أو عندهم وجع أو هيك ما لازم يصوموا، بس بدفعوا كفارة. طبعا المريض أكيد ليس على المريض حرج، بيدفع كفارة الصيام إذا كان مريض في هذا الوقت. ولكن إذا
طاب من مرضه بعد رمضان ممكن انه يصومه لحتى يرتاح. طبعا المسلم الحق اللي بيجاهد وبيبحث وبيشوف بيرتقي بنفسه، هو بيقول رب العالمين شو قال؟ استفتي نفسك لو افتوك. يعني الانسان بحس انه انا ايه هيك بيصير رخصه، ولكن انا بدي اكثر اقدم قربان لله سبحانه وتعالى، بدي اقرب اكثر بالنوافل، بالزكاه، بالصيام، باعمال الخير، باني رب العالمين اذا امتحني شوف انسان عمل معي موقف سيء شو راح يكون نتيجه رده فعلي بالنسبه لهذا الانسان اللي عمل معي فعل سيء. لازم اشكي لرب العالمين، بنشكي لرب العالمين وبنقول حسبنا الله ونعم الوكيل، وما بناخذ حقنا بايدنا. دائما الانسان بياخذ حقه بقوه رب العالمين، هيك حتى ما يصير شجار ومشاحنات كتير بالحياه. وبحب اوصي واقول اي انسان في رمضان او في غير رمضان في عنده احد من حواليه من المقربين ذات طابع سيء نفسي عليه، ممكن ما يكون يساعده على الصيام، ممكن يعينه لا سمح الله على النميمة، أو يسبب له مشاكل نفسية، أو يحمله أكثر من طاقته، مهما كان مقرب إنه يبتعد عنه، لحتى الإنسان ما يضيع هاي الأيام الجميلة بالثرثرة والقيل والقال والجدال. دائما أنا بحب إنه واحد الإنسان يعتكف في بيته في مسجده، يعين العالم قدر ما بيقدر، ولكن يبتعد عن الجدال بقدر ما يستطيع. أنا بقول إنه بحمد رب العالمين لأنه كمان رمضان بكون وقت المدرسة. صحيح. كمان يعني بوقت المدرسة ما بنحس إنه نحن جوعانين أحيانا. صحيح. وهيك بنضيع وقت أكتر. بصراحة يا وجد انتوا عندكم ثواب كتير عظيم برمضان، لأنه انتوا هون بالمدرسة في عندكم وجبات اسمها وجبات أساسية اسمها منزة. هاي الوجبات اللي بيعملوا لكم إياها وانتوا بتوقفوها برمضان، فأنا بعرف إنه هن بحاربوكم بالمدارس إنه انتوا صغار. فأنا بنصحك وبنصح كل رفقاتك، الصيام لما بتكونوا تصوموا بتبلشوا من بعد الظهر. سمعتي؟ بتفهمي علي بنتي؟ بعد الظهر. ليش؟ لأن نهار طويل وانتوا صغار وغير مكلفين. الطفل الغير مكلف أنا برأيي وكما سمعت ورأيت وقرأت يجب عليهم أن يصوموا بعد صلاة الظهر، وأن يلتزموا بالصيام الحق حتى أذان المغرب. هيك بتكونوا حضرتوا حالكم على الصيام وجسمكم تقبل هذا الموضوع وما كلفتوا نفسكم فوق طاقة، لأنه أنتوا صغار حبيباتي. وما لازم نحن اليوم في بلد نعمل فيها أشياء يعني تسبب لنا ردات فعل سلبية. نحن إن الصيام نحن صغار ما بصير نصوم، رب العالمين بيسامحنا، بس نكبر ونكلف، بس نكلف. سمعنا حبيبتي؟ أنا بستنى رمضان مو مشان أنا بعد الظهر، ليك أنا دائما بنوي إن شاء الله أصومه كله، وأنا أصلا صرت كبيرة وبحث. إن شاء الله حبيبتي، الله يقدرك يا رب. صومي أنت وكل رفقاتك وتحققي كل أحلامك. وهلأ بهذا رمضان بدي إياكم تستغلوا هي الفرصة الجميلة وتدعوا رب العالمين قد ما بتقدروا الله يوفقكم بحياتكم. لا ترد. أحسنتي حبيبتي، أنه دعوة الصائم لا ترد. تدعي فيها التوفيق لحياتك، للي حواليكي، الله يقرب مننا أولاد الحلال اللي فيهم خير إلنا. آمين بالخير يا رب. وكل إنسان فيه شر يبعدوا عننا ولا يقربوا مننا مهما كان. وإن شاء الله رب العالمين يكون ولينا في الدنيا وبالآخرة. دائما بنكتب هالدعاء. أنا كتير مبسوطة برمضان، الله يقدرنا ونعمل كل شيء بيرضي رب العالمين، ورب العالمين بنتمنى منه يساعدنا على هذا العمل، لأنه هذا جهاد وليس أمر سهل، هو عمل شاق، هو الصيام أمر شاق. الجهاد في سبيل كالجهاد في سبيل الله. لازم نحن نصوم ونزكي ونقرأ القرآن بكثرة ونتدبر آيات القرآن الكريم، لأنه القرآن الكريم بيريح الأنفس ويعطينا السكينة، وبنحفظ قدر ما بنقدر القرآن. الحمد لله إنه في عندنا عطلة نقدر نستغلها، وكل إنسان عنده عذر بيقدر يستغلها. إذا ما عندنا عطلة ما بنقدر نعمل شيء، ولكن بنحاول جاهدين. هذا شهر الجهاد، شهر التعب، شهر المغفرة. إن شاء الله بتمنى لكم رمضان كريم علينا وعليكم يا رب يا رب. بتمنى دعوة وجد تستجاب. دائما بتدعي يا رب كل شيء فيه خير يصير لأنه وللعالم كله، وكل شيء ما يصير يا رب. ويا رب ترزق كل إنسان قلبه إيش مشتهي، وتقدرنا يا رب نكون عون لبعضنا البعض، وتصرف عنا الأذى ويبعد عنا همزات الشياطين. وإن شاء الله بنكون من الفائزين بالجنة، أنتي وكل رفقاتك وكل شيء عم يسمعنا.
بعتذر انه طولت شوي، ولكن حبيت اني بس اتاكد وانبسط بوجد، لاني انا وجد لما بحب اني اختبرها بعمل لها فيديو. شكركم كثير، بتمنى لكم التوفيق كلياتكم، ورفقاتك يلي عملوا معك الفيديو بالجامع كثير كان حلو، تجهيزاته لرمضان، اجواء كانت جميله، انبسطنا كثير، نتمنى تنعاد، وان شاء الله الله يحميكم في بلاد الغربه وبغير بلاد المسلمين يا رب. السلام عليكم، رمضان كريم. رمضان كريم. هاي اولادنا عم تشتغل زينة رمضان. هاي محمد، شلون يا محمد، مبسوط؟ جونا لنشوف زينة رمضان. هاي الفوانيس رح نحط بقلبهم شمع. الله يعطيك العافية يا نوال، يا سلام. شوفي شو عملوا لنا زينة ان شاء الله. انا بعشق وقت رمضان. هدول عملوا لنا اياهم، هدول رح نحط بقلبهم شمعات هيك، رح يطلعوا كتير حلوين. شفتي الوقت شلون مشكورين. زي انت خلصتي بنات؟ خلصتوا؟ جينا نشوف ورشة العمل تجهيز لرمضان. الله يعطيكم العافية، خلي ايديكم، احلى شغل. عمودة عمورة، شلون الشغل؟ ايش عم بتجهز لنا؟ محتمة الحل. فانوس لرمضان بايديك. مبسوط برمضان عمورة؟ الله يعطيك العافية يا عمورة، ما شاء الله حولك، الله يحميكم يا رب. شوفوا لي تجهيزات رمضان محتفلين. الله يسلم ايديك يا ام احمد. الله يسلمك. بس ام احمد ما رادت تظهر. سلم ايديك. هلا بس نخلصها رح نعمل لكم صورة كثير حلوة. دول vielen Dank. واو guck mal، طلع ابنك ان شاء الله. guck mal, das ist dein Sohn. Dein Sohn hat das gemacht. حلو. شو يا يارا، جهزتي القنديل لرمضان؟ كل عام وانتي بخير. كل عام وانتي بخير. شو بنقول برمضان؟ مباركة طاعتكم. قولي لي لشو؟ خلي لي قلبك يا يارا، حما الله والنبي. السلام عليكم ورحمة الله. نحن أهل هلا بتول عاشور رح نستلم الوجبة نيابة عنها في مدينة أطنة، لأنه هي عم تتعالج في المشفى. الوجبة من السيدات الشطرات الفضيلات، الله يجزيكم. أنا زوجة المرحوم محمد استلمت سلة رمضانية من السيدات شورد الفضيلات.